عملت وصفة فطير لرمضان جميلة. كل سنة وانتم طيبين ويا رب يعود عليكم الأيام بخير. أول حاجة عملنا القشطة بتاعتنا، وهي عبارة عن لبن وسكر وقشطة وكمان نشا عشان يمسكوا اللبن معانا أو القشطة بتاعتنا. وانزلي بقى بكوباية من الزبادي وعليها السمنة بتاعتنا السايحة وقلبيهم كده ورجيهم مع بعض، وابدأي ادهني الصينية منهم، وابدأي كمان ادهني ما بين كل ورقتين والتانية، يعني نحط ورقتين وندهن طبقة من الزبادي والسمنة. طبعا لو وصلنا لغاية الفيديو هنا قولي انت بتتابعني من اي بلد، وما تنسونيش في لايك وشير وسبسكرايب لو عجبكم الفيديو. طبعا هنا بدأنا ندهن الورقة بتاعتنا ما بين ورقتين والتانية طبقة الزبادي بالسمنة، وحطينا ورقتين تانيين ودهنا نفس الدهان. انزل بقى ب4 طبقات من كده دهان وورقتين من الجلاش، وبعد كده هنحط طبقة المهلبية بتاعتنا، وهنحط طبعا الورقات تاني. بعد ما حطينا القشطة بتاعتنا هنبدأ بالسمنة والزبادي تاني ما بين كل برضو حوالي 8 ورقات، يعني 8 ورقات من تحت و8 ورقات من فوق، لف الجلاش بالظبط يا جماعة. وهنبدأ نطبق بقى الورق بتاعنا وهندهن برضو عليه بالزبادي والسمنة، وبعد كده هنقفل الفطيرة بتاعتنا وهنبدأ ندخلها الفرن على درجة حرارة 250. وأول ما يحمر الوش بتاعنا هنبدأ نقلبه على الوش التاني، يحمر الوش التاني بتاعنا. ولو انت وصلت معايا لآخر الفيديو بجد تعليقاتكم بتفرحني، اكتبولي فعلا الفيديو عجبكم واستفدتوا منه ولا لا. بعد ما طلع واتحمر كمان سقيناه بالعسل بتاعنا، وسقيناه بكوباية الا ربع من الحليب، وهنغطيها بورق فويل لغاية ما تطرى معانا. وكمان جبنا الصوصات بتاعتنا لوتس ونوتيلا وصوص فراولة، ولو حابة طبعا تضيفي اي صوصات عندك بتقدري تضيفيها. انا عملتها بالصوصات اللي موجودة عندي اللي هو اللوتس والنوتيلا والفراولة، وجبت كمان شوية مكسرات، وكنت شايلة حتة قشطة من اللي انا عاملاها اللي حشيتها في النص. هنبدأ بقى نشكل ربع ربع ربع، ربع نوتيلا وربع لوتس وربع فراولة، وكمان زينا بالمكسرات وحتة قشطة كده. بجد هي خلصت فعلا معايا بسرعة جدا، وكمان ما خدتش وقت.